ان احنا بنتكلم بقى على الكلام اللي بيتقال وغيره، هكلمكم على مجلس الوزراء. في منشور طلع، منشور صدر وبدأت الناس توزعه وتتحدث عنه وتقول ايه، ما تستخدموش ادوية الكحة دي او الادوية دي علشان دي بتؤدي الى الوفاة، بتؤدي الى الوفاة. مرة اخرى يا جماعة اسمحوا لي، طبعا مجلس الوزراء طلع كذب هذا الكلام. طيب بالمنطق حضرتك وبالمنطق حضرتك يلي عمال تشير هذا المنشور وتبعته على الواتساب، اللهم قد بلغت، اللهم فاشهد، شير في الخير وشير في كذا. هل تعتقد ان في دولة في العالم، ده احنا لو في جمهورية موز، ده احنا لو في دولة في الدنيا ستسمح بتداول مجموعة ادوية تؤدي الى الوفاة؟ يعني بالمنطق بعد اذنك، معلش اعتبرني انا بني ادم ما بفهمش، وانت اللي عمال تشير ولا عمال تبعت مش واخد بالك دي جايه لك من عند مين علشان يعمل لك ما هو لازم نعمل بلبله في اي وقت. انا راضي ذمتك يا راجل، او يا استاذه يا فاضله يا دكتوره يا اللي بتدرسي في الجامعه وخارجه تشيري الكلام ده وتحذري منه على الفيس عشان زملاتك في السوشيال بقى، ولا بتعملوا ايه يا اللي فلانه يا علانه، كل الكلام اللي انتوا بتتكلموا فيه ده. هل احنا عندنا وزاره صحه؟ ده احنا بنعمل النهارده، ده احنا بلد بتنتج النهارده عقارات ال الكورونا. يعني انتوا متخيلين انت متقدم ازاي في انتاج الادويه، ومتقدم ازاي في الامصال، ومتقدم ازاي في قطاعات كثيره حتى تسمح بتداول مثل هذه الادويه؟ طب ما هو هيسحبها، هو عليه من ده بايه؟ خدوا بالك مش هو اللي بينتجها علشان مثلا تقول ده والله ده هو كسبان منها، دي كلها شركات ومنزله ادويه ولا يوجد. وخدوا بالكم والله على فكرة عايز اقول لكم حاجة، ان الكود المصري في تطبيق والرقابة على الادوية في مصر اقوى احيانا من دول كثيرة، لانه بيتبع اكواد دول بره في العالم اللي هي الاف دي اي الامريكية، وبيتبع اليوروبيان يونيون، وبالتالي لن يسمح بوجود مثل هذه الادوية ولا ان هي تكون متداولة في الصيدليات، ولا الادوية دي اساسا ده ضرب براندات بيضربوا في بعض. فانا حبيت بس ان انا اقول لكم، لان انا ايه، والحقيقه يعني لما زملائنا قلنا في الاعداد وقعدوا يتكلموا معايا عن حته ان احنا لازم دايما نقعد نتكلم في الشائعات واللي بيحصل، انا ما كنتش بحب اقول الكلام ده كتير. انا بقعد كل يوم الصبح على السوشيال ميديا واقعد اتفرج على اللي احنا بنعمله في بعض، وعلى اللي احنا بنعمله في بعض. يعني ايه؟ مش في البلد، سيبكم بقى انك انت تنتقد او غيره، لا انا بتكلم على انك انت ترمي حاجة ترعب الناس، انت عايز ترعبهم. وهو انت فاكر ان الادوية دي لو متداولة وبتموت الناس، هو مفيش حد مات ليه؟ مش انت بتقول او حضرتك بتقولي ان دي ادوية بتقتل وما تستخدمهاش؟ ماشي تمام. هو مفيش حد بلغ ان في حد مات لما اخذ الدواء ده ليه؟ سؤال. دي بقى اكتشفت انها من اهم الفقرات اللي هقعد وراكم بيها في الحياة اليوم كل يوم بقى. انا معاكم، انا معاكم، لان المنطق بيقول يا اخوانا مش كده. انتم مجتمع بيأكل الامن والامان بحتت معينه، وعلى فكره دي حاجات بتترمى لكم لانهم يعلمون جيدا، وهم يخشوا يبعتوا 40 50 واحد يقعدوا يشيروا ويقعدوا يشيروا لمجرد اثاره البلبله. ارجوكم ارجوكم خدوا بالكم من ده.